هانتوما كما كتشوفوا عرفتي واحد فيه لا ثقافي عرفتي داكشي. يا سلام شوفوا لي شامبر كيديروا، ما كاينش التدخين وما كاينش الكحول، عرفتي داك برافو. حنا سينو هنا ملي كتجي لعنا حنا اون برون ان شارج سور ميزور سولون فوتر ريف، كنعيشك لو ريف ديالك سكو فوز افي بوزوان هو اللي كتعيش. دايوغ ملي كتخرج قلت لك لا بروميير دي شوز حط البورطابل وخاصك تسكت، تهبط دير ماساج دير حمام، كنعطوك دي جو ديتوكس بور ديتوكسيكي لو سيستيم لان اش كتاكل حتى هو مهم. ديما اي لا شومبر المهم شوفوا حنايا في هاد لوطيل هذا واعر، عرفتي هاد البلاصه شحال سخونه. هذه بعدا البلاصه ديال الماساج، عرفتي دابا حنايا داخلين ليها عاشو ونفس ارتاح. شوفوا هادشي واعر. هانتوما شوفوا داكشي تراديسيونيل، داكشي واعر. هذا هو السيد، داكشي اللي كنبغيو هو هذا، داكشي اللي كنبغيو كاين هنا. شوف راني جاي. هذاك لو كونساي اللي درت مثلا جيتي انتينا وراجل كيمكن تدخلي اونصومبل، بوفي اتر اونصومبل في الحمام. نورمالمون دي كو تي رونتري سي لا بروميير دي شوز اللي كنبداو بها خاصك تخلي البورطابل ديالك كتهبط، كنديرو الماساج كنديرو الحمام. Vous avez un empreinte unique, vous avez un DNA unique, vous êtes une personne unique. Ça veut dire le traitement ديالك les vacances ديالك غيكونوا unique sur mesure. حنا دابا اليوم الناس كيمشي علاش كناخذوا الفاكونس بور سو ريبوزي، مي اون رياليتي اون سو ريبوز با. كنمشيو كنخلصوا الفلوس وملي كنخرجوا كنحسوا براسنا راجعين لا ميم روتين، كتحس براسك خاصه فلوسك وراجع. هنا سينو هنا ملي كتجي لعنا حنا اون برون شارج سور ميزور سولون فوتر ريف، كنعيشك لو ريف ديالك سكو فوز افي بوزوان هو اللي كتعيش. دايوغ ملي كتخرج قلت لك لا بروميير دي شوز حط البورطابل وخاصك تسكت، تهبط دير ماساج دير حمام، كنعطوك دي جو ديتوكس بور ديتوكسيكي لو سيستيم لان اش كتاكل حتى هو مهم. لانك الماكله اللي كتاكل طول طون ما نافعكش، لان بار من لو ستريس اللي حنا كنعيشو اليوم لا فاسون كومون مونجي لا فاسون كومون بونس. مني غادي تسكت بوندون داك لي 24 اور ولا سا بو الي جوسكا 40 اور، سا ديبون دو لو كا ديالك. مني كتسكت بوندون سيت بيريود عاد حنا كنخدمو معاك سي اون كومونيكاسيون نو فوربال. C'est un sentiment. Tu n'as pas besoin de me raconter وانا عندي مشاكل مع راجلي، عندي مشاكل في الخدمه. Tu n'as même pas besoin de raconter. حنا اوتوماتيكمون on va sentir ce qui se passe. غادي نقولوا كيفاش باسكو افون ما خرجت هذه اللغه هذه اللي هي العربيه والفرنساويه والانجلي كاين ان اوتر لونغاج، سي لونغاج دو لام. on sent vers. دابا شحال من نوبه كتكون داخله لشي بلاصه اوتوماتيكمون كتبدا كتفكر اش غادي يوقع وحاسه بلاك لا بيرسون واش باغي واش عاجبك ولا ما عاجبكش، واش اسكو كلكان دو بيان وكيكون داكشي بصح. بون هذاك لو سونتيمون راه هو لا فيريتي. مي توجور باغ اكزومبل الا بغينا ندخلو دون اون ريلاسيون، بغينا نتزوجو، بغينا نخدمو، كنمشيو نسولو كلشي حتى تيقول لنا ياه ولا كيقولوا لنا لا، عاد كناخذوا القرار خطا. Tu n'as pas besoin de conseil. حنا on te conseille pas. حنا براسنا ما كنعطيوكش كونساي، حنا كنخدموا معاك سور ان نيتواياج باش انت كتاخذ القرار. فاش كنساليو معاك داك لي 2 جور ولا 3 جور اللي كدوز عندنا تما كتلقى لي ديسيزيون ديالك واضحين، ما كتحتاجش لو كونساي، فهمتيني. à ce moment-là tu commences vraiment à vivre l'expérience. مزيان كتنعس مزيان، كدوز داك لي 2 جور ولا 3 جور اللي دوزتي عندنا هنايا avec un enfant.
مساج. هذه لي سال دو مساج. كلشي مصاوب ناتوريل. شوف نشعل لك الضوء. فوالا. هذه نوتخ chambre de massage. مرحبا بكم في عادة نروح الوالدية. شي واعر. الشاطو عادة نروح. عادة نروح كي قلت لك ماشي بروجي، سي اون فيزيون اللي خدمنا عليها صافي 38 ans. سي با ماشي فقنا الصباح قلنا كيس كون بو فير اجي نديرو ان بروجي اللي pour investir, c'est pas un investissement, c'est vraiment acheter des produits. C'est une suite familiale, les كلها مصابة en bois. هذه كلها مصابة en bois, d'accord? Voilà, c'est du vrai cobra. Ah oui, كوبرا. Exactement. نشوف الكوبرا. غادي نسولك واحد السؤال. واو. يعني انا ملي شفتش تكبر. فوالا. هذا في حد ذاته سي اون لوسون اللي كنعطيوها للناس. لا بيرسون كي فيان اي برون بحال ملي كيدخل لا سويت ديالو tu dois vivre l'expérience لان حنا دائما يا اما عايشين الماضي يا اما عايشين المستقبل. ما عمرنا ما كنعيشوا اللحظه واي لحظه يمكننا نمشيو ونموتوا. on sait pas qu'on va partir. il faut vivre la minute. حنا ملي كتقول ريوسيت النجاح ما كاينش شي حاجه سميتها اون ديستيناسيون سميتها النجاح. النجاح هي النجاح في الدقيقه اللي انا كنعيش. الا عشتي في هذه الدقيقه تقنتيها في لا غولاسيون ديالك في الخدمه ديالك في الحياه ديالك اون جينيرال راه هذاك هو النجاح. النجاح راه ماشي ديستيناسيون غتوصل لها. دابا وانت صغيره كنتي كتقولوا فاش نخدم فاش نقرا فاش ناخذ الباكالوريا فاش ولكن راه هذاك لو طون راه دايز. Tu peux récupérer يمشي لك مليار tu peux le récupérer ولكن الدقيقه tu peux jamais la récupérer. ce qui fait إلا تكيتي هنا وعشتي داك لو مومون ديال مشيتي croyez-moi vous allez commencer à apprendre à vivre. بصح غتبدل شحال من حاجه. غتبدل شحال من حاجه في العقليه ديالك. غتولي كتمتع بالحياه ديالك. غتولي علاقتك مع الناس اللي كتحب. فكره زوينه. لان حنا ما كاينش واحد لا لوسون اللي كنعيشها سميتها الحب. وهي لا سول شوز كون شارج كلنا في هذا العالم هو الحب. ولكن عندنا كاع هذه الكلمه هذه ما كنعرفوش نعيشوها. ما كنعرفوش ان توجور اون شارج لامور. انا غادي باش نتزوج باش نتصاحب باش نولد باش ولدي يحبني باش بنتي تحبني. مي فريمون اون اكسبيريمون با داك لو فري امور. لامور اللي ا لانتيريور ديالك. فوالا. هذه سي اون سويت فاميليال. هذه بور 4 بيرسون. فيها لي سويت ديالنا كلهم غادي تلقى فيهم القران. غادي تلقى فيهم بزاف ديال الصلاة. شفتي؟ كلهم فيهم القران وفيهم بزاف ديال الصلاة. on aimerait bien faire connaître à les gens que شوف هاد لا كويزين واعره. وهذه سي اون سويت بور اون فامي دو 4 بيرسون. هادي راه السويت هادي. شوف عرفتي كبير. شوف هذه غير شويه دقيق بلاتي كامل تبارك الله كاين هنا. اكزاكتومون. واعره. شوفي هذه حتى هي بلا شومبر كوشي ديال لي بارون بالحمام ديالها. دابا اللي خاصك دابا الناس اللي الاغلبيه ما كينتبهوش هاد الحجيرات راه مصاوبين وحده بوحده باليد مستفه. انا الا عطيتك دابا ورقه A4
وقلت لك رسمي لي حجره حدا حجره غادي تعيا وتقول لي هز عليا هاد الوقت جو با كونتيني. ايماجيني هادي دابا نحطو وحده بوحده avec la patience. C'est ça la leçon. La leçon de faire avec la patience on peut réussir. Je sais pas si vous connaissez l'histoire ديال البامبو. هذا l'histoire du bambou. البامبو واحد الزريعه اللي كنديروها تحت الارض وكنبقاو نسقيوها chaque jour ما بين 5 litres à 15 litres pendant 5 ans. Pendant 5 ans ما كنشوفو حتى حاجه، ما كتطلع لا ورقه لا والو. 5 ans. حدا كتكمل 5 ans كتطلع entre 5 à 30 mètres de hauteur dans 5 jours. شو سبحان الله، شو الميساج ربي اللي عطانا. مالغري بانك تكون كتجري دابا يوميا وما كتشوفش الريزولتا، خاصك تصبر وتبقى كتجري. كوني مأكده واحد النهار داك الريزولتا راه غادي تبان. Il faut investir. Ne perds pas, ne pense pas que tu perds le temps. Jamais rien est perdu. Il faut vraiment, you have to invest your time and you will see beautiful things will come. C'est ça. هانتوما كما كتشوفوا عرفتي واحد البواب فيه لا فيها عرفتي داكشي. يا سلام شوف لي شومبر كيف دايرين. شوف الطبع الحجر كامل حجر، حتى حاجه ماشي حجر ماشي خشب. هذه راه حجره مستفاهه. شوف هذا السفيج اللي كنا فيه لتحت. هنا ما كاينينش التدخين وما كاين هنا ما كاينش التدخين وما كاينش الكحول. عرفتي داك الربيع. برافو. وتما كاين عدد صغير، عدد وجنات عدن عدن الروح. لان حنا جينا نديرو اون اكسبيريونس اوجوردي. الحياه ديالنا حنا جينا نديرو اون اكسبيريونس هنا، ولكن نسينا بان كاينه واحد الروح على الانتيريور، الروح والله سبحانه وتعالى. يا با كيلكو شوز كو سابيل ميديتاسيون يوغا، يا كيلكو شوز كو سابيل لام. اون ا اون ام على الانتيريور. الا خليتي الا تيكونيكتيتي مع داك لام il y a une très grande force. Il n'y a rien qui est impossible. Ce que vous voyez aujourd'hui, c'était un rêve. كان غير حلم. اللي كنا كنقولوا كيقول لك سي با بوسيبل. هذا لو ريف il devient réalité. N'importe quel rêve il peut être réalité. Oui. كلشي حجر. لا ما شاء الله داكشي غزال الصراحه. شوفي الا بغيتي تعزي بوحدك. لا واه دونك هند Maintenant شنو لو سامبول ديال هاد الحجيرات اللي كتشوف؟ سيمبول. شنو هو لو سامبول؟ شنو هو المعنى ديال هاد الحجر؟ ملي كتشوف حجره فوق حجره دائما كنشوفوا اللي ما عمرنا ما كنسولوا شنو المعنى ديالها. باغ شنو المعنى ديالها؟ لو سامبول هي بان الحياه يوميا كنبنيو بعد ساعات كتلقى راسك كطيح. ولاني انا فوق ما كندوزو كنشوف حجره طايحين كنوقفهم عاوتاني. سي ان ميساج كنعطيه للراس ديالي بانني سي اون نوفيل جورني et je dois me réveiller encore une. Je dois donner de l'énergie, je dois travailler, je dois travailler sur moi-même. Donc c'est tout à fait un travail, tout le temps. بحال شي جزيرة. سبحان الله، هادو يلاه دي بيبي. هادو هما لي بيبي دابا ديال عدن. يا بوكو دو بيبي هنا، شفتيهم؟ وينو وينو يا بوكو دو بيبي، شتي؟ اه وي بزاف. المنظمة عندنا الشرف.
On n'a pas d'alcool, on n'a pas de limon. كاين المنادى وما كيشرب انت مزيان عندك. وهذه حاجه صغيره الناس شو كوكي هنا كتلقى الحوت تختار اللي بغيتي كيطيبوا له شي حاجه. عرفتي هاد البار، واو شوف صورة تكونوا جالسين في هاد البلاصة وكتطلعوا على هاد البلاصة هادي. يا سلام هانتوما داكشي نقي. هذا سي دي بونبون اللي هضرت لك بانه ما كيكبر. هذا سي با دو باكي، سي دو بونبون. هذا بحد ذاته اي حاجه ديالنا هنا كتعطيك سي د لينيرجي، كتعطيك الطاقه. ما درناش اي حاجه غير هكا. كنتينا الا جيتي تشوف هادو هاي حجاره فين ما مشيتي كتلقاها مستفا. سي لا où ça te montre la patience. Il faut avoir de la patience pour vraiment une réussite. هادي الاغلبيه ديال لي بياس خدمت فيهم بيد. هذا في سهلة تصور هادي. فوالا. عرفتي ملي كتكونوا جالسين هنا كتشموا الريحه ديال العود، الريحه ديال البونبونس، عرفتي واعر. داكشي غير العود، عندك يسحاب ليكم غير العود، داكشي منظم. حيدي عليا داك الريستورانات ديال سميتو. تمنظروا ليا مع راسكم الوالديه. هنايا الطواليت ديال العيالات وهنايا الطواليت ديال الرجال. فهمتيني حدا من هاد الناحيه ما عندنا زعما ما كاينش في هاد لابيريود ما كاينش اللي يقرا فوالا سكو جو بو انا كي دايره زعما باش غادي البالكون كتجلس هنا كترتاح، كتشوف البيسين، كتشوف البحر، العود، شي منظم، الثلاجه. ديما اي لا شومبر كنلقاو القران، اي لا شومبر كنلقاو فيه القران. داكشي صون ديستايا ولا صون والناس زعما عجبهم. ما عنديش كلشي كتعجب. سي كالكان اللي هو كيجيبها من برا، كيجيبها من برا. ولكن كيف يصوموا لا ماشي محتاجين يصوموا لا ماشي ديالنا لا ماشي ديالنا. هو دابا كنهضر معاه هو كيهز لا ماشين كيعاودها تيقول لي خدموا لي النهار اللي تصاوب حتى الماشين كيدير كيتسرع فوالا. لا جاي زعما من كتب دابا 130 اسكو ما جربناش ديال علاش المهم هانتوما شوفوا هذا هو الطيب ناري. عرفتي ما سخيتش نخرج منه والله ما سخيت. هانتوما ما تنساوش الرايه المغربيه ديما الفوق الفوق، ديما ما مشيتي. هانتوما شوفوا كي داير
راه ما كاينش غير هاد لوطيل، كاين عنده بزاف لي زوطيل. شوفوا بقاو معايا في الفيديو تنوصلوا للدار ونهضروا.